Politicians no longer have any power. عم بيستغلوا شوي هيدي السلطة عم بيستعملوها إلهم مش للمواطنين. نحن اللي ما عنا بقى السلطة مش هن اللي حاكميننا مش بالطريقة اللي نحن بدنا إياها. أنا بعتبر إنه ما عندهم سلطة، هن فقدوا السلطة لأنه تلاعبوا بالسلطة وفقدوا الاحترام. The equation that works for politics is an equation that necessarily involves media and change. I disagree لأنه politicians هن عم بيديروا البلد، هن عم بيديروا الحكومة. I mean صار عنا more power لأنه فينا نعبر عن حالنا، بس بآخر النهار في كتير decisions مش نحن عم نقدر ناخدهم. لأنه هن عم بيعرقلوا كل شيء، يعني كل not to elaborate on that. عندهم كل الباور، بس بذات الوقت هيدا الباور صار له بذات المحل كتير وقت. أنا أصبح اليوم السلطة لدى حيتان المال. ما هن معهم المصلحة، وعم بيضلوا يلاقوا ديتورنمان لحتى يضلوا مسيطرين على كل شيء، حتى بيوروب بأمريكا وين ما كان. كل شيء عم بيكبر إلا الباور تبع البوليتيشنز هون بلبنان. وكمان إذا بنرجع شو قلت قبل بشوي عن الميديا، هو لأنه ما في تشينج فالعالم تزهق. أنا برأيي ما في سلطة بتجي بلا احترام، هن فقدوا احترام شعبهم. المالية يعني المال هي التي تسير العالم. غير موافق انه تسير العالم، يعني مزبوط انه تحكم العالم هي المالية، مش لازم تحكم المصاري. أنا بوافق صراحة. المالية والسلطة والدين هن يلي عم يمشوا العالم. أنا بوافق. غير موافق، لها أهمية بس أكيد مش أساس الحياة المال. هو أنا هذا اختصاصي وهذا شغلي، بس إيه موافق لأنه إذا بتاخد على صعيد بلد أكيد يعني الحضن اللي ممسك بالمال، يعني المال بتعطيه قوة. ما بعرف، بس بتخيل اللي عم نشوفه إيه، مصالح ومال وسلطة، كلهم اعتبارات هن اللي ماشيين العالم وهن اللي مودينه على الخراب إذا بدك. هلا لسوء الحظ I agree on money is ruining the world، بس ما بعرف إذا البانكس هن اللي عم بيديروها. I don't know. It's really controversial. بس كمان فيها وجهة نظر. أكيد المالية والرأسمالية هن عم بيسيروا العالم حاليا، يعني وين في حدا عنده سلطة عنده رأسمالية هو اللي بيتحكم بالأمور كلها. هل تشارك هذا الرأي السياسيون كلهم فاسدون؟ موافق غير موافق؟ غير موافق، مش كلهم. أنا بوافق بلبنان. هذا سؤال شوي صعب. كلهم بلس بلس بلس، واللي عم يفكر يترشح. اللي عم بيفكر يترشح مزبوط. أولادهم أكثر من فاسدون. لا غير موافق. هلا نحن عنا نعمل جنراليزيشن بلبنان انه كل السياسية بيسرقوا، كل السياسيين فاسدين. هلا بلكي يعني في منهم اكيد، في اواجه. لا ما بوافق، لانه في كمان سياسيون انه عم بيجربوا يحسنوا لبنان وعم بيجربوا يشتغلوا للبنان وللمواطنين اللبنانيين. الى حد معين بلا، كلهم قلب بعضهم، يعني موافق. برايي في هلا سياسيين جداد عم يجربوا يغيروا، عم يجربوا يحسنوا، لا غير موافق. That's what happens when you give someone power. You know, I think power is definitely the corrupting element in the human. هن عندهم قوة بس هي حتى قوتهم مش منهم جاية يعني. Politics تعطيك هيدا الباور تقدر تعمل change، بس الإنسان بفتكر بيصير بده أكتر وأكتر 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 وأكتر، بيصير
it's like a monster and he just wants to eat the whole world and he just wants so much power that everybody wants to rule the world. في ناس جربوا يعملوا شيء منيح وفي ناس عم بيجربوا يعملوا شيء منيح، بس هدول كل العالم عم بيتوقفوا ما عم بيخلوهم. بظن هون لا كثير عممنا، في ناس عم تشتغل صح، في ناس عم تشتغل غلط، حسب هو يعني، حسب لمين تابع، حسب هو كيف بفكر. موافق، لأنه شخص واحد يعني حتى لو بده يحكي بيجرب يعمل شيء ما في حدا عم يعمل شيء لهالبلد. بتعرفوا هذا الشيء بيوجع، لأن أكيد مش كل السياسيين فاسدين، وهذا الشيء بيدل إنه نحن فاسدين، لأنه السياسيين نحن جبناهم ونحن أعطيناهم السلطة تيحكمونا، فهل نحن فاسدين؟ هل سبق لك أن شاركت في منظمة سياسية؟ لا، ولكن المجال لا زال مفتوحا. لا ولا يهمني ذلك. نعم جربت ذلك وأحببتها. نعم ولكن لا يهمني ذلك الآن. نعم جربت ذلك أحببته لأنه بتكون علاقات كتير، بتتعلم، بيعطيك اكسبيرينس كبير كتير يعني بالتعامل مع الناس، بعملية الهيكلية والتراتبية، كيف تتعاطى مع الأشخاص، كيف تحترم غيرك، وكيف تفرض تخلي الناس تحترمك كمان بنفس الوقت. فيه كتير فساد، فإنه نحن اليوم إنه منا يعني ما بنتشجع أبداً ولا نفوت بشيء خاصه بالسياسة، لأنه اتس ديد اند ما له عاز، يعني أنا رح أصرف إنرجي ووقت على الفاضي. ايش ما شاركت يعني؟ يتسلوا بغيرنا، حدا يتسلى فيهم بغيرنا، يصطفوا. لا ولا يهمني ذلك، ما بتعطيني انه تكون ملتزم لحدا او تابع لحدا سياسي. انا لا وما بيهمني ابدا. انا لا، ولكن المجال لدينا مفتوحا، اذا اضطرينا نفوت بالسياسه نفوت بالسياسه. مثل شو؟ ما بتعرف شو بصير بعدين. Yes and I like it and that's the answer. once انا انجح، اذا شفت الكاز اللي حبيته مع عالم اللي بوثق فيهم وبعرف انه ما رح يروح على كوربشن، بركي وقتها بعمل شيء معهم، بس بهاللحظه لا. لا ولا يهمني، لانه صراحه صرت بكره كل شيء خاصه بالاحزاب والسياسه وهيك من وراء المجتمع اللبناني. بهمني كثير أنا أتدخل بحياتنا كل يوم، هذا هو السياسة، مش السياسة هي إذا طلع حدا عامل شيء خطاب أو شيء. أنا بهمنا أعرف أكيد شو عم بيصير، بس ما بيهمني لا شارك ولا. أنا بهمني كثير شارك، بس مش هلا، لأنه هلا أول شيء ما في كوتا نسائية، وثاني شيء هلا ما في شيء عم يوصل وما عم يوصلوا لشيء. I think that's an adrenaline that keeps me going to be able to die and for people to talk after my death. For people to care. هل تثق بالسياسة؟ درجة الثقة هي من 0 ل 3. لا أثق إطلاقا. نعم أثق كليا. It's a hard question. بين 0 و 1 0.5 لما أقول 0. أنا رح أحط 1. السياسة عنا بلبنان ما بينوثق فيها، وهن أشطوني هالثقة، ولو ما أشطوني هالثقة ما كانوا سموا الحكومة الحالية حكومة استعادة الثقة. يعني هن عارفين إن الثقة مفقودة. نص على نص، 1.5 يعني، هيك وهيك يعني حسب. هلا أنا عملت سنة حقوق وتعرفت على شو يعني السياسة، واستكشفت إنه بلبنان السياسة كتير فاسدة، وإنه لازم تتطور، لازم في كتير أشياء لازم تتغير. فالسياسة شيء كتير مهم، لأنه هي اللي بتأمن الحياة للعالم، هيدا أهم شغلة. وإذا ما كانت هي مبسوطة، الشعب ما رح يكون مبسوط، وما رح تقدر تأمني له لا الأمان ولا اللي هو بحاجة له. دول تانية مثل النرويج، السويد، يعني هونيك إذا قصر بشغلة صغيرة بقدم استقالته الوزير لحاله، فعنا لا، مستحيل يعني، ما في ثقة أبدا، لا بالطبقة السياسية ولا بالسياسة بشكل عام. لا ما كثير عندي ثقة بالبوليتكس، whether كان بلبنان أو برات لبنان ما عندي ثقة فيها، عندي ثقة أكثر بالشعب. Theoretical world, I think anarchy would be the solution to our problems. And so instead of trusting politics, I would trust people. لا ينبغي أن يتدخل الزعماء الدينيون في الشؤون السياسية، موافق وغير موافق. هذه إشكالية كبيرة. إيه موافق إذا هن بس زعماء دينيون وما خصهم بالسياسة.
ومش بالضرورة يعني إذا كان عالم دين إنه ما يتدخل بالسياسة. حسب كيف الوضع. طبعا غير موافق، لأنه صاروا عم بيخلطوا كل شيء ببعضه، لأنه الدين صار عم بفوت بالسياسة، وثلاث أرباع اللي عم نشوفه من وراء هذا الموضوع، الحرب والتهجير والإرهاب كله من وراء الدين اللي فات بالسياسة. فخلي رجل الدين للدين وخلي رجل السياسة للسياسة. أنا هذا رأيي. أكيد موافق. الدين لازم فصل الدين عن السياسة، يعني من هاللحظة وبالطالع لازم. مش مفروض يتدخلوا بشيء. يعني راس مالهم بخور. في يكون غير بخور. ما شو اسمه؟ أنا غير موافق. سجدة واحد حيلا شيء. أنا بنظري اليوم رجل الدين هو أب، والأب مدعو إنه يتدخل بشؤون ابنه بكل شيء، والسياسة شقفة منه. هلا إلى أي حد ولشو بيتدخل هون بتلعب، بس هو أكيد لازم يتدخل. بدي أشوفهم عم بيعطونا رأيهم على أكيد، بس ما بدي أشوفهم هن عم بيعملوا النيغوشيشنز وهن عم بينزلوا على الطاولة وهن عم نختارهم بس كرمال هن they're religious leaders and or they have a say more than anyone else. 100% موافق. يمكن يضطر الجو أكتر. ما عندي مشكلة وقت أشوف شخص عم يتدخل بالسياسة صراحة. يلي عندي مشكلة معه هو وقت القوانين بيتغيروا حسب الدين تبع الشخص.